السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنىكم تكونوا كاملين على خير وبخير. مرحبا بكم في قناة شيوات متنوعة مع ايمان. اليوم ان شاء الله فيديو جديد، غادي نقدم معكم الطبق ديال المروزيه غني عن التعريف. باش ما نطولش عليكم نخليكم مع الطريقة ومع المقادير، واللي عجبو الفيديو يخلي لي واحد like و partager مع الحباب. بالصحة والراحه. بسم الله على بركة الله. نبداو في المقادير. كيف ما قلت لكم البنات، هنايا عندي اللحم ديال العنقره اللي غادي نديرو به المروزيه. الكمية كتبقى على حسب الافراد. وبالنسبة للقامه البنات، هنايا عندي معلقه ديال السمن، عندي جوج دويمات ديال الزعفران، اللي عنده الزعفران حر يديرو، عندي معلقه صغيرة ديال السكينجبير، معلقه صغيرة ديال البزار، ما نكثروش من البزار، وهنا عندي معلقه صغيرة ديال القرفه، وايضا عندي معلقه صغيرة ديال الخرقوم البلدي، وهنا الملحة بطبيعة الحال. ما نكثروش من الملحة حتى هي بزاف، لان الطبق ما كيبغيش يكون مالح وما كيبغيش يكون حار بزاف. وهنا عندي المروزيه البنات اللي انا شاريها وطاحناها على يدي، وعندي هنا واحد البصله كبيرة اللي انا شلطتها على هذا الشكل هذا. بالنسبة للمروزيه البنات، راه ما كانوش كيديروا فيها البصله. المروزيه ديال زمان القديمة ما كانوش كيديروا فيها البصله. علاش؟ لان كانوا كيخليو هذاك اللحم كيخليوه مده طويلة في الثلاجة. دابا لا، دابا ولينا كنديروا المروزيه كنطيبوها هذيك الساعة كنحطوها تكال. هادشي علاش كنديروا فيها هكا البصله، باش كتدغمر لينا حتى هذيك المرقه كتجي مدغمره بحال هكا. وعندي الزبيب، عندي تقريبا واحد نص زلافه ديال الزبيب مرطبه في الماء. وهنا عندي هاد كاس ديال الماء باش غادي نشرمل هاد التوابل هادو. وهنا عندي العسل، معلقه كبيرة ديال العسل، هذا غنضيفو حتى الاخر عاد غنضيف هاد العسل هذا. وبالنسبة للزيت انا راه ما كنضيفوش هنايا، لان هاد اللحم ديال الغنمي راه هو راسو كيطلق لينا هذيك الزويته وكيطلق لينا ليدام. انا ما كنضيفش هنا الزيت، واللي كيبغي يضيفو راه يمكن ليه يضيف واحد ربع كاس ديال الزيت. صافي البنات، هنا خديت هاد البانيو هذا فاش غادي نشرمل هاد اللحم هذا. هنا غنجيب هاد التوابل كاملين اللي ذكرت معاكم، غادي نكبها هنا في هاد البانيو. بسم الله. غادي نضيف لهم هاد الكاس ديال الماء هذا، هو باش غادي نشرمل هاد العطريه. واحد الريحة طالعه هنا ديال المروزيه وديال هاد اللقامه وهاد السمن هذا، ريحه اش غنقول لكم، يا سلام. صافي، وغادا نضيف هنا اللحم ديالي باش غادي نشرملو. انا اللحم هنا راه باقي جبدته من المجمد، يعني باقي ما طلقش ليا مزيان، ولكن ماشي مشكل. صافي كنشرملو مزيان، كندخل فيه ديك العطريه كاملة البنات، ومن بعد غادا نخليه هنا واحد الساعة على الاقل ساعة، واللي عنده الوقت راه يخليه ليلة كاملة، نخليه حتى كيتشرب ليا هذيك التتبيله، عاد ندوز باش نطيبو ان شاء الله. هنا غنغطيه بالبلاستيك الغذائي وغادي نخليه يرتاح. صافي البنات، كيف ما قلت لكم، من بعد ما خليته هنا واحد الساعة حتى شرب ليا هذيك التتبيله، غادي ندوز باش غادي نطيبو. انا هنا غادي ناخذ كوكوط او طنجره ديال الضغط هنا فاش غادي نطيب اللحم ديالي. بسم الله. وغادي نكب فوق منه هذيك العطريه، وهنا غادي نضيف واحد شوية ديال الماء، واحد ربع كاس ديال الماء، باش ما كتبقاش ليا هاد العطريه هكا لاصقه في هاد البانيو هذا. وغندير هنا البصله البنات، هاد البصله هادي وبالنسبة لي انا راه ما كنقليه ما حتى شي حاجة، صافي كنروي بالماء الكافي وكنسد عليه الكوكوط، كنخليه حتى كتصفر الكوكوط وكنقص عليها على عافية مهيله، كنخليه يطيب على خاطرو. وهنا البنات غادي نضيف واحد جوج عويدات ديال القرفه، ما ذكرتهمش معاكم. القرفه كتعطينا حتى هي واحد البنه زوينة. صافي غادي نضيفهم وغنروي الطنجره ديالي وغنسد عليها كيف ما قلت لكم، ونخليها طيب على خاطرها حتى كطيب. صافي كنحركو هذيك الطنجره بحال هكا مزيان، صافي باش كتهبط هذيك البصله كتهبط، وغادي نسد عليها وغادي نردها طيب. وهنايا البنات انا راه حليت على الطنجره ديالي، تقريبا اللحم ديالي لقيتو راه طاب، واحد الريحة طالعه يا سلام، ما شهيتكم فيها. صافي هنا غادا نضيف هذاك الزبيب، غادا نضيفو. صافي البنات وهنا غادا نضيف واحد المعلقة صغيرة ديال القرفه، وغادا نضيف واحد جوج معالق ديال العسل. العسل هنا كيبقى على حسب الرغبة، ولكن راه كيعطي واحد التعليق زوين في هذا اللحم هذا. صافي وغادي نخلي داك العسل وهاد القرفه اللي درت وهاد الزبيب نخليهم مزيان يشربوا في هاد الدغميره، ونخليها حتى كتدغمر مزيان ونطفي عليها. وهنا راه اللحم البنات راه طاب، غادا نخليه كيف ما قلت لكم غير يتدغمر وغتشرب هذيك تعسل، هذاك اللحم يتعسل والزبيب يطيب شوية. صافي وغادا نطفي عليه. صافي البنات هنا راه اللحم ديالي ها هو طاب. صافي وراه المريقه حتى هي تدغمرات، غادا نطفي عليه. غنطفي عليه هنا حتى نبغي نحط. صافي البنات هنا اللحم ديالي راه طاب، غادي نحطو دابا. شوفوا تبارك الله هاد المريقه كي مدغمره. هنا انا ما درتش الزيت البنات نهائيا، راه هو الراس وكيطلق هذاك اليدام.